السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتنا إدريس عدوك النرجسي. الحل إيه مع الزوج اللي ممكن يعكس واحدة قدامي من زمايله في الشغل، وما يدخل عليا بهدية في إيده ويقول لي واحدة جابتها لي النهاردة، أقول له بعفوية مين يعني اللي جابتها لك؟ دي ذوقها حلوة قوي عشان ما يحسش بالغيرة مني، فيقول لي وانت مالك، انا براحتي اعمل اللي انا عايزه واكلم اللي انا عايزه اكلمه. انت مالك واكلم اللي انا عايزه اكلمه، انت مالك بيا. دي واحده من عضوات جروب ادرس عدوك النرجسي منزله بوست بتقول في الكلام ده، بتقول كمان انا محروقه جدا من افعاله وبحس اني ماليش حساب عنده ولا قيمه، ودي حاجه مموتاني. طبيعي جدا ان النرجسي عايز يوريكي انه انت مالكيش لا حساب ولا قيمه، هو بيعمل كده عشان يوريكي ده. وانت لما تهتمي وتبقي لسه بتتحرقي يبقى انت لسه محتاجه تشافي، محتاجه تشتغلي على نفسك، محتاجه تعرفي اكتر عن النرجسي، علشان النرجسي ده مش مفروض ان انت تتضايقي منه. في حد يتضايق من حد مختل؟ واحد مش طبيعي. المفروض ان انت خلاص مضطره تعيشي معاه، هتعيشي معاه على عيبه كده، وبدل ما انت اللي تتضايقي انت تضايقي. قبل ما نبدا، الناس اللي مش مشتركه معانا في القناه يا ريت تشرفنا وتشترك وتفعل الجرس، ويعجبوا الفيديو دوس لايك وبستنى تعليقاتكم. النرجسي دايما بيقصد يعمل الحركه دي لما بيكون شايفك واثقه من نفسك شويه، لما تبتدي تتشافي وتبتدي ترفعي راسك كده وتشمي نفسك، يقوم يبتدي يعمل ايه؟ يكسرك. وانا انت هتقعدي هتفوقي ولا ايه؟ لا، يروح كسرك. ممكن لما تكوني جميله وحاسه بجمالك وهو بيشوف نظرات الاعجاب في عيون الناس سواء رجاله او ستات، ممكن تكوني حتى منتقبه بس برضو بيشوف نظرات الاعجاب بجمالك من اهلك مثلا ومن المحارم، او هو بيسمع تعليقاتهم عليكي او على اي حاجه حلوه فيكي. المهم ان هو عاده ما بيعملش الحركه دي الا اذا كان حاسس انك شايفه نفسك، او زي ما بيقولوا كده انك مش شايفاه، او الاتنين مع بعض. يعني سواء انت مبينه للنرجسي ان انت مش شايفاه، يعني بداتي تتجاهليه، او مبينه له ان انت بداتي تثقي في نفسك وحاسه بنفسك. في الحالتين الاتنين واحد بالنسبه له، في الحالتين هيبدا يعمل معاكي ايه؟ الحركه دي. النرجسي اصلا يعني هو مش فارق معاه، انت شايفاه ولا مش شايفاه، او انت شايفه نفسك ولا مش شايفه نفسك. هو كل اللي هو فارق معاه ان انت ما تميش دماغك، انت شايفه نفسك على نفسك. انما هو ما يحسش بده. يعني هو مش عايز يشوفك انت شايفه نفسك، ولا انت حاسه بنفسك، ولا يشوفك عندك ثقه بنفسك، ولا يشوف حد بيشكر فيك. لانه لو حد شكر فيكي وهو بيذم فيكي يبقى هو غلط، يبقى انت كده هتفوقي ايه ده، وهتشوفي وهتعرفي ان انت عايشه مع واحد بيكسر فيكي. فطبعا هو مش هيسمح بده، عشان كده دايما بيعزلك. المهم انه في الحاله دي تكون مهمته ان هو يخليكي تتهزي ويوصلك ان هو مش شايف فيكي اي ميزه اصلا، وانك انت مش مهمه ولا ليكي قيمه عنده. ودايما النرجسي الغبي بيعمل الحكايه دي عن طريق التسليس، زي ما عمل الغبي اللي بيعاكس زميلته قدام مراته. طيب انت عشان تتخلصي من حاجه بيعملها فيكي النرجسي، انك ما تديهوش رد فعل. يعني احنا متفقين انه انت طول ما هو بيعمل فيكي حاجه او اسلوب من اساليب التلاعب وانت بتديله رد فعل، فده بالنسبه له اولا اخذ وقود، ثانيا اتاكد ان هو اثر عليكي وان كلامه اثر فيكي وانه جاب نتيجه، فبالتالي كل شويه هيعمل نفس العمله. فافضل حاجه تعمليها ايه؟ ما تديلوش رد الفعل اللي هو عايزه. النرجسي كسول جدا زي ما انت عارفه، ومش بيعمل اي حاجه في حياته الا لو هيستفيد منها. فلو الاعيبه ما جابتش نتيجه ولا فايده هيبطلها ويدور على غيرها. طبعا هو بيكون عايز يهز ثقتك في نفسك، وفي نفس الوقت ياخد منك وقود سلبي زي ما قلت لك كده عن طريق رد فعلك عليه. طيب تعملي ايه لما يتبجح ويعكس زميلته قدامك، ولا قريبته، ولا حتى اختك ولا صاحبتك؟ تعملي ايه؟ تقلبي الموضوع ضحك وتقولي له ايه ده قدامي كده، طب استنى لما امشي، واضحكي واعمليها بهزار، او قولي لها اوعي تصدقيه ياما قال لي اكتر من كده، واديك شايفه بيعكسك اهو، بيعكسك قدامي. وانت طبعا بتقولي الكلام ده انت بتضحكي، يعني هو ياما عمل كده معايا وده بيعكسك، يعني هيعمل كده معاكي برضه وهيعكس واحده معاكي برضه. تبقي بمنتهى الهدوء والثبات الانفعالي وانت بتضحكي وبتهزري. المهم لازم يكون عندك ثبات انفعالي عالي جدا عشان تفسدي عليه تخطيطه. حاله جوزها النرجسي كان معاها في فرح،
فحب يعمل فيها كده، شاور لها على واحده حلوه وقال لها هي دي اللي كانت عجباني وكنت هخطبها. وطبعا هي كانت هتموت عليه بقى، وقعد قال شويه كلام فيها، فردت عليه بضحك جدا. راحت قايله له ايه وهي بتضحك؟ يا بنت اللذينه نفدتي. وراحت بصله كده قالت له نفدت، بنت اللذينه نفدت. طبعا عملت له صدمه، وبالتالي مش صدمه وبس، ده هي حسسته ان ايه ده، يعني يا ريتها كانت خدتك يا اخي وريحتني. فبالتالي هو خرج من المعركه الصغيره دي خسران، فبطل خلاص، ما عملهاش تاني، ما تكررتش. فده هو نوع من التقليل، ولازم انت بنفسك تقضي عليه. بعض انواع النرجسيين لازم يتخذ معاهم موقف في موضوع المعاكسه قدامك. يعني اذا هو من النوع البجح قوي ممكن يسيء الادب او يبقى الموضوع فج شويه، يبقى انت ما تعمليش حاجه قدام اللي اتعكست. انت بعد ما تروحي البيت، بعد ما تعملي اللي احنا قلناه ده، تروحي بعد ما تروحي كده تفهميه ان هو لو عملها تاني وانت معاه هتهزقيه قدام الناس، المره الجايه ههزقك قدام الناس، مش هسمح لك ان انت تعمل ده قدامي تاني، وتهدديه ان الناس هتعرف ان انت واحد مش تمام، وهتتفضح، وساعتها هيبقى شكلك وحش، وصورتك الحلوه الجميله دي الكيوت اللي الناس كلها متخيلها في مخها هتتهد، وهتبقى شكلك مش تمام. فيا ريت ما تعملش كده وانا معاك. فهيبطل، هيخاف. اما بقى لما يجي بقى يقول لها ايه، واحده جابت لي هديه، فالمفروض الرد الصحيح ايه؟ الله حلو قوي، مبروك، وتعملي اللي انت بتعمليه كأن ما فيش حد واقف قدامك. يعني هو اكيد لو دخل عليك انت مش قاعده مستنيه، انت قاعده بتعملي اي حاجه ووراكي الهديه وقال لك كده الله مبروك حلو قوي، ذوقها حلو. تساليش مين جابتها ليه، مناسبه ايه، ولا كلمه. بتعملي اي حاجه في ايدك كملي اللي بتعمليه، ولا كانه قال كلمه خالص، ولا كانه واقف قدامك اصلا، ولا كلمه زياده. لان انت مجرد ما هتساليه مين اللي جابتها، فانت كده الموضوع فارق معاكي وبياخد منك وقود. فانت ما تديهوش ده، مع الوقت هيحس ان هو بيتهان لان انت مش مهتمه، وهيبطل يغيظ فيكي بالطريقه دي. طبعا بما ان انت لسه بتتغاظي ولسه محروقه، فده سبب ان انت مش فاهمه كويس النرجسي، وان انت لو فهمتي ان هو قصد يغيظك ويستفزك، وان اللي بتجيب له الهدايا دي لو كان مكانك كان هتعمل فيها نفس اللي بيتعمل فيكي واسوأ. يعني باختصار هي مش عاجباه ولا حبيبها ولا اي حاجه، هو بيستغلها زي ما بيستغلك بالظبط، وهي للاسف مغفله ومش محترمه عشان تجيب هديه لواحد متجوز. ما علينا، المهم انت لازم كمان تسمعي التشافي وتنفذيه، وتسمعي الثقه بالنفس وتنفذيها عشان تعالجي الاحساس ده. علشان الاحساس بالحرقه والغيظ ده معناه ان انت لسه في ادمان او في تعلق او لسه في صدمه، فانت لازم تعالجي النقطه دي عشان تخلصي من الاحساس ده. لازم تشتغلي على نفسك التشافي والثقه في النفس. هو مش انت لوحدك اللي مالكيش حساب ولا قيمه، اي حد وكل حد عند النرجسي ملوش حساب ولا قيمه. فاحساسك بالغصه واحساسك بالغيظ واحساسك بالحرقه ده ملوش معنى. اذا انت فاهمه النرجسي كويس، فهو الاحساس ده ملوش اي معنى ومش منطقي. الفكره بقى ايه؟ ان انت مش فاهمه النرجسي كويس، ان انت ما قريتيش كويس، ما سمعتيش كويس، ما فهمتيش الشخصيه كويس. لكن انت لو فاهماها كويس ولا هيفرق معاكي في حاجه. اهم حاجه بقى لازم تفهميها ان هو بيتلاعب بالنقطه دي، يعني هو بيعملها قاصد. عشان في بعض الحالات تيجي تقول لي ده هو متدين، ده هو حتى يوم ما خني تزوج، ما عملش حاجه حرام عشان هو بيخاف من ربنا. طب ماشي، طب انت زعلانه ليه منه بقى؟ هو معنى كده ان هو مش نرجسي؟ لا، ده هو عمل كذا وعمل كذا وصمت عقابي وضرب وشتيمه وخطف عرضي واتهمني بالخيانه بالباطل واتهمني ان انا بجيب رجاله في البيت. الله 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 الله، هو ده كده بيعرف ربنا؟ فين ربنا هنا؟ فين ربنا لما خطف عرضك؟ مش انتي محصنات ولا انتي ايه؟ فين بقى هو متدين؟ هو متدين علشان هو لما حب يخونك راح يتجوز؟ هو متدين عشان هو بيقف يصلي وبعدين يخوض في عرضك؟ ففوقي لنفسك وفهمي كويس. ما انتش فاهمه، اقري واسمعي واعرفي وتعلمي عشان تعرفي تتعاملي مع مين، عشان ما يخدعكيش، عشان ما يجيش وقت يلخبطك، ما يجيش وقت يبين لك ان هو راجل متدين بيعرف ربنا
وبالتالي انت ايه ده، امال ايه اللي كان بيعمله؟ طب لا، يبقى انا العيب فيا، يبقى انا اللي ما كنتش عارفه افهمه، يبقى انا اللي كنت تعبان، انا اللي كنت بعمل المشاكل. هو بيعرف ربنا، هو بيصلي، هو بي بيتصدق، هو بيدفع لاولاده كل اللي هم عايزينه، هو كذا هو كذا. فجأة اول ما بيتعدل انت بيحصل لك اللخبطه دي. عشان بقى تخرجي من الفخ ده، امسكي ورقه وقلم كده واقعدي اكتبي، وانت سبتيه ليه؟ وانت انفصلتي عنه ليه؟ هو انت بداتي تدوري اصلا تسمعيني وتتفرجي عليا عشان هو كان بيعمل ايه؟ اكتبي بقى كده شويه حاجات من اللي كان بيعملها فيكي، سواء ضرب ولا شتيمه ولا بيخوض في عرضك ولا بيسرقك ولا سرق فلوسك ولا خد كل اللي وراكي واللي قدامك، ولا وقع بينك وبين اخواتك ومامتك وعيالك كمان. اقعدي بقى اكتبي كل الحاجات اللي كان بيعملها فيكي، والخوف والرعب اللي انت كنت عايشاه انت وعيالك، والمشي على قشر بيض وكل الحاجات دي، وفكري نفسك بيها عشان تعرفي اذا كان هو بيمثل ولا هو بيعرف ربنا فعلا. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله.